المعروفة، الأهلي والزمالك أو الزمالك والأهلي وتشكيل الأهلي وتشكيل الزمالك، وهنقول القائمة المتوقعة للفريق والقائمة الموجودة والتشكيل المتوقع. قائمة النادي الأهلي: حراسة المرمى شنو مرعب المهاجمين، ومصطفى شوبير وحمزة علاء. خط الدفاع: محمد هاني من اليمين للشمال، أكرم توفيق، رامي ربيعة، مصطفى العش، أشرف داري، كريم الدبيس، أحمد نبيل كوك. في خط الوسط: مروان عطية، والمتألق أحمد رضا، كريم نيدفيد، عمرو السولية، عمر الساعي، وهداف الدوري إمام عاشور. الهجوم: حسين الشحات، المرعب محمد عبد الله، المتألق من قبل ما يلعب ومرعب الجماهير الحمراء والبيضاء أشرف بن شرقي، ووسام أبو علي، وناجي جراديشار اللي هيجيب إن شاء الله هدف النهاردة، أو بن شرقي. قائمة الزمالك للمباراة: حراسة المرمى محمد عواد، محمد صبحي. خط الدفاع: محمود بن تايك، صلاح الدين مصدق، محمود حمدي الونش، حسام عبد المجيد المتألق، عمر جابر الخبرة، أحمد محمود، وأحمد حسام حبيبنا خلود يا غالي، ومحمد حمد. قلنا توقعاتك يا خلود يا غالي، توقعاتك بتكسب انت تيشيرتات وكده وبتروح لبرامج هدافة. طبعا انت ظهرت مع عبد الناصر زيدان. خط الوسط: سيف فاروق جعفر، عبد الله السعيد المتألق دائما، احمد سيد زيزو هنشوفه جدد ولا ما جددش، محمد شحاتة نجم المنتخب الاولمبي، نبيل دونجا اللي ادى نصيحة لإمام عاشور ومن ساعتها إمام عاشور بقى هداف الدوري، أحمد الجفالي المتألق التونسي الجديد اللي نشوفه، محمد السيد، ومصطفى شلبي اللي جروس خلاه يجيب جوال وبعد كده مشوه. خط الهجوم: سيف الدين الجزيري اللي حظوظه بتبقى عالية على النادي الأهلي، ناصر منسي اللي خطف الجون في آخر مباراة مهمة، وحسام أشرف. طبعا التشكيل المتوقع: نبدأ بالزمالك عشان لسه مخلصينه. محمد عواد لحراسة المرمى، خط الدفاع: محمود بن طايك، حسام عبد المجيد، محمود حمدي الونش، والخبرة عمر جابر. خط الوسط: نبيل عماد دونجا، ومحمد شحاتة، وعبد الله السعيد. خط الهجوم اللي حظوظه عالية زي ما قلنا: سيف الجزيري، ومصطفى شلبي، وأحمد زيزو. التشكيل المتوقع للنادي الأهلي: شنو في حراسة المرمى، خط الدفاع: كريم الدبيس، رامي ربيعة، مصطفى العش، ومحمد هاني. خط الوسط: أحمد رضا. يا جماعة هو لازم يبدأ عشان عمل شغل جامد وصراحات عالية في الماتش اللي فات مع الإسماعيلي، ومروان عطية وعمر السولية. خط الهجوم: حسين الشحات، جراديشار، وإمام عاشور، وانا توقعي جراديشار وإمام عاشور هيهدفوا، او ممكن بن شرقي وجراديشار. الماتش يا جماعة ان شاء الله هيحدد مين اللي هيكمل مع بيراميدز، عشان بيراميدز شارخ في الاول وفي اول الدوري، وبيراميدز دلوقتي زي ما بنقول 33 نقطة، والأهلي 32، والزمالك 27 نقطة. طبعا امبارح يا جماعة كان في ماتشات ولا أروع في الدوري، يعني أقول لكم إيه ولا إيه، يعني نتائج. كنا بنتفرج امبارح على ماتشات تقول لك إيه، ولا الدوري الأوروبي. انبي كسب سموحة 1-0، البنك الأهلي والاتحاد السكندري 2-2 لغاية قبل الماتش ما يخلص بحاجة بسيطة، وراح الماتش خلصان 3-2. بتروجيت وحرس الحدود 2-2 في مباراة أروع وأكتر من الروعة. طبعا الدوري السعودي: النصر اتهزم، اللي فيه مذيع كده في قنوات سعودية ولا القناة العربية كان بيقول لك النصر أحسن من الأهلي، وقعد يتريق على الأسطورة أبو المعاطي زكي اللي اتغلب بقى من الاتفاق امبارح 3-2.
طبعا فاركو ومودرن الماتش خلص 0-0. وبرنتفورد كسب ليستر سيتي 4-0. واودينيزي كسب ليتشي 1-0. النهارده الماتشات، في ماتشات طبعا اهم ماتش النهارده الاهلي والزمالك. الماتش ده ماتش الاهلي، فعشان كده نقول الاهلي في الاول. والمصري والاسماعيلي ديربي برضه يا جماعه، هيبدا الساعه 4. والاتحاد والهلال ديربي برضه في السعوديه النهارده يوم الديربي. والدوري الاسباني برشلونه ولاس بالماس. والدوري الانجليزي مانشستر يونايتد وايفرتون برضه ديربي. والدوري الانجليزي ويست هام وارسنال وتشيلسي واستون فيلا وولفرهامبتون وبورتسموث وكريستال بالاس وفولهام وتوتنهام وإبسويتش تاون، وبرايتون وساوثهامبتون وفالنسيا واتلتيكو مدريد. والدوري الايطالي انتر ميلان وجنوي. بكره في ماتش مهم يا جماعه، لازم عينين المصريين كله تروح عليه. مانشستر سيتي ومرموش وليفربول ومو صلاح. خلينا النهارده نخلص وبعدين نبقى نحكي على بكره. توقعاتكم للمباراه على الفيديو يا ريت. واحنا بنقول زي خلودي السلطان الغالي حبيبنا والنجم الغالي وتوقعاته هدافه، ان الاهلي ان شاء الله هيكسب 2-1 زي ما قال خلودي او 2-0. وبالتوفيق للاهلاويه، وان شاء الله نفوز ونفرح الجماهير ونقرب، وبعدين نكسب بيراميدز وناخد الدوري ان شاء الله. وكل سنه وانتم طيبين. طبعا الاهلي مع الهلال في دوري ابطال افريقيا.